السلام عليكم يا اصدقائي، شلونكم؟ رجعنا لكم فيديو جديد ونعتذر عن الانقطاع. اليوم عندنا شرح كيفية زيادة عدد لايكات الفيسبوك. راح يكون الشرح عن طريق موقع وليس برنامج، لان البرنامج ياخذ له فترة شهر شهرين او يوقف، اما الموقع ما يوقف ويعطيك لايكات اسرع واكثر. تدخل من اي متصفح، هذا هو اسم الموقع، تدخل على اول واحدة تطلع لك Auto Liker فيسبوك، تدخل هذا الموقع. طبعا ما يطلع لك هيك، تنزل لجوا، تنزل للاسفل، تدخل على اول وحدة click here to generating now بالبرتقالي، تدخل بس مجرد تدخل ترجع النوت تطلع، تدخل على ثاني وحدة بالبرتقالي please wait، تنتظر شوية، بعدين اكو مكتوب رمز الوصول، رمز طويل مكتوب صفة تصحيح الاخطاء، تحدده تعطيه نسخ، نوب ترجع تطلع، تجي لهذا المستطيل الفارغ بالاسفل تعطيه لصق وتضغط على log in. هنا راح يطلب منك تأكد هذا الكود. طبعا عادي اذا اعطاك اكثر من كود واحد تأكده. هسه الان دخل welcome، تجي على اول وحدة اذا تريد زيادة اللايكات، وان شاء الله بالفيديوهات القادمة راح اشرح لكم عن الباقي. Auto Liker، انتظر شوية لانه ضعيف عندي. هنا أنا ما راح يطلع لك اياهم كلهن على شكل الصورة الشخصية، يعني راح تميزهم بس من الكتابة. هسه انا كاتب على اول وحدة صحيح اضحك. اذا تريد زيد لايكات تضغط على هالمربع الازرق، هنا راح يبدأ يضيف لك لايكات، تنتظر لحد ما يكمل. طريقة سهلة ومضمونة وآمنة. انتظر لحد ما يكمل. طبعا عادي اذا طول، حتى اذا كان عندك النت قوي هو شوية يطول. أنا الصورة كانت عندي مواصلة 667، هسه خليني نشوف ايش قد راح تصير الصورة. هسه كمل، نطلع من البرنامج نروح على الفيس. هنا أنا بالبحث، هذا حسابي، نجي على هاي الصورة، وصلت 1012 like، يعني زادت تقريبا 400 like. إذا عجبكم الفيديو أصدقائي لا تنسونا بالنشر وال subscribe.